السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من قناة الابتكارات. الفيديو المرة دي بيتكلم عن ازاي تعمل أصغر غسالة ازاي تعمل أصغر غسالة تغسل لك بعض الأقمشة اللي هي صغيرة خالص ديت. غسالة يعني غسالة لعبة يعني. طبعا المكونات بتاعتها بتتكون من كوبس تشغيل وإيقاف وخرطوم للصرف المية وموتور ومروحة علشان تلفلك القماشة اللي انت هتحطها في الغسالة وتغسلها. طبعا هنشغلها دلوقتي وهنوريكم بتشتغل ازاي. طبعا الكهرباء بتاعتها بتشتغل بترانس 12 فولت. اول حاجة نشغلها بالمفتاح دوت كده اهو، اهيت زي ما انتوا شايفين. ده السير بتاعها اهو. لفلي الطارة اللي هي هتقلب القماشة اللي جوه عشان تغسلها. تمام. ده الموتور وده الطار وده المفتاح تشغيل ووقاف اهو كده اهو. تنور اللمبة يعني اشتغلت، تطفي يعني ايه بطلت. تمام. نحط لها بقى ايه المية، نشغلها الاول، نشيل الغطا، لا نطفيها الاول طبعا عشان نحط المية. ونشغل. طبعا زي ما انتوا شايفين اهيت، دي المية حطيتها والموتور اهوت بيقلب المية. حط بقى المسحوق، حط حتة القماشة اهيت، حط ديت الغطا. طبعا زي ما انتوا شايفين اهيت الغسالة طبعا بتغسل القماشة اللي انا لسه حاططها دلوقتي ديت. وكمان شوية بعد ما تغسل يعني القماشة هنبدأ نطلعها هنصرف المية من الغسالة. تمام. زي ما انتوا شايفين ان القماشة الغسالة بتلفها جوه بتغسلها. طبعا ديت حركة الموتور. والجزئين البلاستيكيين دولت بتلف عليهم السلك بتاع الغسالة. تمام. نبدأ بقى نطلع حتة القماشة ديت. فصلنا طبعا الغسالة كهربا، وهنطلع حتة القماشة اهيت. اتغسلت زي ما انتوا شايفين اهيت. يا رب يكون الفيديو عجب حضراتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة عشان ينزل لكم كل فيديوهات الجديدة، ولايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.